السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا مرحبا بكم مرة ثانية في القناة. في الفيديو الأول شفنا كيف نقدر نصنع لوحة تقديم والتقطيع، وبعض المشاهدين في القناة في الفيديو الأول طلبوا منا توضيح عمل طريقة الشمع اللي بنشمع فيه لوحة التقديم والتقطيع الخشبي. وفي هذا الفيديو إن شاء الله راح نعملها خطوة بخطوة ونشوف كيف بتعمل. وهي طريقة سهلة جدا إن شاء الله تعجب الجميع وتكون سهلة على الجميع. الأدوات اللي راح نحتاجها في هذه عملية التصنيع الشمع هذا هي كالتالي: عندنا شمع عسل طبيعي ومتوفر عند العطارين، وهذا الشمع ما مش غالي كثير، اعتقد رخيص. بنحتاج مينرال اويل، او زي ما حكينا في الفيديو السابق بنقدر نستخدم زيت البرافين وهو برضه متوفر عند العطارين. وراح نحتاج علبة، او بنقدر نستخدم اي اناء اخر، مرتبان مثلا او اي اناء له غطاء نستخدمه عشان نحط فيه الشمع بعد ما نجهزه. نحتاج طبعا ميزان الكتروني متوفر في كل بيت، او اي اناء مدرج بنقدر نستخدم فيه التدريج عشان نعرف النسب. والنسب اللي احنا راح نستخدمها اليوم اللي هي راح تكون 4 من زيت البرافين لواحد من الشمع العسل الطبيعي. يعني اذا استخدمنا 40 جرام راح نستخدم 10 جرام، 400 جرام راح نستخدم 100 جرام، 200 جرام راح نستخدم 50 جرام، 4 لواحد. وهذه بتعطينا التكستشر او الكثافه اللي زي ما احنا شايفينها. طبعا احنا بنقدر نزود النسبه، نسويها مثلا 9 لواحد، 10 لواحد، ولكن كل ما زودنا زياده الزيت راح يخلي الملمس او كثافه الشمع اقل، يعني بصير سائل اكثر. يعني بصير لما ندهنه بصير زي ما كأننا بنحط زيت او اكثر شوي من الزيت. وفي شغله ثانيه طبعا راح نحتاجها، الطريقه اللي راح نعمل فيها شمع العسل. هذه المكونات شمع العسل ما راح نحط طبعا راح نستخدم فيها حراره الغاز، ولكن ما راح تكون حراره مباشره، ولذلك راح نستخدم طريقه الدبل بويلينج اللي هي او طريقه الاناءين في غلي الزيت. وهذه الطريقه اللي هي بتبين كالتالي: راح يكون هذا الاناء الكبير فيه مي عشان نسخنه، وهذا الاناء بداخله بنحط فيه الزيت والشمع علشان يسيح نبدأ الآن بتجهيز الكمية المطلوبة. طبعا بنحط العبوة اللي راح ناخد فيها الكمية على الميزان، وبنصفر الميزان عشان ما تحسب وزن العبوة معنا. فأنا لأنه راح استخدم عبوتين، هذه كل عبوة بتاخد تقريبا 100 جرام، فالعبوة راح تكون النسبة 80 ل 20. فأنا بحبي بس 80 في العبوة، 80 جرام من الزيت، وبترك 20 جرام لبعدين لما يحط الشمع. وبما انه عبوتين فراح يكون عندنا 80 و80، والشمع راح يكون المجموع 40 جرام اللي هي نسبة 4 لواحد زي ما حكينا في البداية. نبدأ الآن بسكب الزيت في العبوة لحد ما يعطينا الوزن المطلوب. طبعا هون زي ما حكينا لو زاد جرام جرامين ما في مشكلة. فهون انا عندي 80 جرام، باخدها وبحطها بالاناء اللي بدنا نعمل فيه اللي بدنا نغلي فيه الزيت مع الشمع. مرة تانية ناخد نفس الكمية 80 جرام، احنا هون صفرنا، نصفر مرة تانية. وبنضيف كمان مرة 80 جرام. وبنرجع بنضيفها في الإناء، وهيك صار عندنا 160 جرام.
الآن بناخذ الشمع وبنبدأ بتقطيعه قطع صغيرة زي ما احنا شايفين هون، لأنه القطع الكبيرة بتاخذ وقت كبير علشان تسيح مع ال ال الزيت. فبنبدأ بتقطيع. ناخذ كمية 40 أو 42، مش راح تفرق كتير معنا، اللي هي نسبة 4:1. والآن بنحب نشوف إذا الزيت بدأ بالسخونة أو درجة الحرارة المناسبة لأنه يبدأ يسيح فيه الشمع. بنجرب أول عشان نحط الشمع إذا بدأ يسيح، وزي ما احنا شايفين فعلا بدأت حرارته كافية لأنها تسيح الشمع. نبدأ الآن نضيف الشمع شوي شوي على الزيت. وبنبدأ كل شوي، كل 5 دقائق أو كل دقيقتين 3 بنحركه حسب الكمية. طبعا إذا كان الكمية كبيرة كل راح ياخذ وقت أكثر. الآن هذه لأنها كمية بسيطة مش كبيرة، مش راح تاخذ معنا وقت إن شاء الله. أنا بحرك الشمع بالطريقة هذه علشان نوزعه على الزيت ويبدأ يسيح. طبعا الكمية هذه ما بتاخذ معنا وقت، تقريبا أخذت حوالي ربع ساعة. نستمر حتى يسيح الشمع بشكل كامل. الآن بعد ما ساح كل الشمع بنبدأ بسكبه في الإناء، ونتأكد إنه ما يجي مي على الإناء إحنا بنصب فيه. وبنترك الأبوات والشمع فيها فترة كافية لحتى يبرد ويعطينا الشكل النهائي له. وبعدين بنغطي العبوة وبنتركها. وهذه النتيجة اللي طلعت عندنا النهائية الآن، وراح نجربها على لوح التقطيع. هذا معمول من خشب الجوز وخشب الميبل. ناخذ زي ما نشوف هيك خفيف، وبندهن على سطح اللوح بالطريقة هاي. تبدأ تظهر ألوان الخشب بشكل جميل جدا، تعطيها روح. والإضافة للحماية اللي حكينا إنه الشمع هذا بيعطيها حماية للوح من أي عوامل أو مؤثرات. والآن بعد ما تركناه من تقريبا وصلنا الآن أكثر من 4 5 ساعات تركينه، فبنمسح كل الزيادة هذه على البورد من الشمع.
طبعا انا استخدمت الجلوفز او بايدي، استخدمت عملت حطيت الشمع على البورد. وانا بقدر استخدم طبعا اي شيء، بقدر استخدم المناديل او بقدر استخدم قطعة قماش، ولكن انا ما بدي المناديل او القماش ياخذ جزء كبير من الشمع لما احطه على البورد. فبستخدم بايدي مباشرة او بالجلوفز افضل، بضل كمية الشمع اللي بحطها هي الكمية المستخدمة. بنشفه كويس، ما بنترك اي اثر للشمع. طبعا البورد الان امتص كل الزيت اللي في الشمع، بتبقى طبقة من الشمع على الخشب. وهذه العملية يفضل انه تنعمل كل فترة كصيانة للبورد وحماية، كل فترة شهر شهرين حسب الاستخدام. إذا الاستخدام كتير بتكون المدة الفاصلة بين كل صيانة وصيانة قليلة، شهر مثلا. وإذا الاستخدام قليل شهرين ثلاثة ما في إشكال. بنكون خلصنا، شمعنا البورد وأعطانا هذا شكل جميل. أي ملاحظة، أي تعليق، أي استفسار اكتبوا لي في التعليقات تحت، وإن شاء الله بنجاوب عليها بإذن الله تعالى. وبهيك بنكون انهينا عملية تصنيع شمع الواكسينج للكاتنج بورد والسيرفينج بورد الخشب. واعتقد النتيجة كانت جميلة ومرضية، وان شاء الله تكون مرة ثانية بنحكي ان شاء الله تكون سهلة. واذا في اي استفسار اكتبوا لنا تحت في التعليقات. وشكرا لكم لمتابعتكم ولدعم القناة، ولا تنسوا الاشتراك ومشاركة الفيديو، ونراكم في فيديو آخر. مع السلامة.